شرفت. اهلا وسهلا، حليت علينا البركات. شرف. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. فايزه، تعي سلمي على ابوكي. يا ميت اهلا وسهلا. يا ميت اهلا وسهلا يا ابي. يا بنتي الله يرضى عليكي، الله يخلي لنا اياك ويسلمك يا ابي. شرف عمي شرف. عاملين اثنين قهوة. على عيني ابن عمي. شاي يا ابي شاي. براد شاي. حاضر. ليش ما بطلبها الي انا؟ عمي. يا عمي شو وين شردت؟ اعوذ بالله، وين بدي شلون؟ ما في شيء بنوب. انتم شو اخباركم؟ شلونكم؟ ان شاء الله مبسوطين؟ الحمد لله. شو بنتي فايزه؟ شلون رضى جوزك عليكي؟ الحمد لله يا ابي كثير منيح. الله يرضى عليكي. عمي كأنه بدمك في حكي، صاير شيء؟ في شيء؟ شو بده يكون فيه؟ ابوك شلونه؟ شو اخباره؟ ابي؟ ابي منيح. الحمد لله. الحمد لله. والله كأنه في شيء. يا عمي والله ما شو هالشيات هدول؟ الله يسلم الديات. ان شاء الله صحة وهنا يا ابي. انا ما بنبسط بكاسة شاي الا من تحت دياتك يا بنتي، الله يرحم امك. تعيش وتترحم يا ابي، الله يخلي لي اياك.